الله يساعد زوجك. عليه من خيي؟ شو كل ما افتح live الله يساعد زوجك. شنو عينه خيي؟ الله يساعد زوجي، مو زين اخذني من اهلي؟ كان هو الله يساعدني، هو الله يساعدني اني اخذني من اهلي. وحق هاي النعمة هيك وقت قبل لا اتزوج اني نايمة ويصعد لي الاكل من فوق. وحق هذا الله وين امي هسه وتجي تسولف لك. كنت غرفتي وبصفها الحمام. خوش اجي من الدوام موظفة، قبل لا ياخذني كنت موظفة بالحكومة. اجي من الدوام اطقها نومه لحد ما يصيح الله اكبر، والصواني تصعد لي. وحق هاي البيتنجانه ورمضان. خوش الله يساعد عليك. ليش؟ خوش تصعد الصواني الشوربة والشغلات لحد عندي. اروح للحمام اتوضى واصلي واقعد افطر، تصعد لي الحلويات تلفزيوني وحدي. كان ماكو راوتر، كان اكو مودم مال انترنت، والمودم اسمه اتصالنا يمكن، واللابتوب مالتي، والحياة حلوة. وللسحور واروح للدوام.